باب لا يدخل الدجال المدينة وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن مسعود بن النابا سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوما حديثا طويلا عن الدجال فكان فيما يحدثنا به أنه قال ياتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل ركاب المدينة فينزل بعد الصباح التي تلي المدينة فيخرج إليه يوم الرجل وهو خير النداء قال من خيار الناس فيقول أشهد أنك الدجال الذي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه فيقول الدجال ورأيت من قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر فيقول لا فيقتله ثم يحيي فيقول وطم والله ما كنت فيك شد بسيرة من اليوم فيريد الدجال أن يقتله فلا يسلط عليه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عبدالله بن عبدالله بن عبدالله بن عبدالله عن مالك بن بن عبد الله بن عبد الله المجمل عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم على أنقاب المدينة ملائكة, ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا الدجال وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله, الله عليه وسلم قال المدينة يأتيها الدجال فيجد الملائكة يحرسونها يحرسونها فلا يقرب الدجال ولا الطاعون إن شاء الله باب وما وماجوج وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال وحدثنا إسماعيل قال حدثني أبي سليمان المحمد